اهلا فيكم. الخبر الحلو هو خبر حلو الكم بس خبر سيء الي. الشيبس الحار، احر شيبس بالعالم، بالطريق. okay، ما بعرف متى حيوصل الصراحة، بس بعتوا لي ايميل، يعني مش scam طبعا، بيحكوا لي الشيبس بالطريق، لسه ما وصل الامارات بس بالطريق، يعني جاي حيوصل الامارات، بعدين بس يوصل الامارات يحطوه بالهاي، وبعدين بس يحطوه في الهاي بيروحوا بوصلوه بيتي، يعني يمكن كمان 7 ايام، يمكن اقل، يمكن اكثر، ما بعرف. okay، في اشياء تانية بقدر اسويها، اطلبها مثلا هيك اشي تاني يكون هيك صعب، في لو في احكوا لي بطلبه وبس يوصل بسويه. اندومي حار؟ شو اندومي حار؟ اندومي حار؟ لا تخليني اطلبه هلا، لا تخليني اسويه هلا، هذا سهل، بهاي اللحظة بسويه، هذا سهل سهل، اتحداك. يلا خليني اشوف لو موجود، لو موجود حسويه. okay، كيف، شو اسمه؟ حد بيعرف شو اسمه؟ شو اسمه؟ Hottest spicy noodle. اي واحد هو؟ 3X؟ 3X احر واحد؟ 3X ولا اي واحد؟ ولا الاسود؟ اي احر واحد؟ 3X، 3X. okay، سام يانغ، سام يانغ، اسمه سام يانغ. وين وين؟ ما مش قصدي اشي والله، خليني اشوف سام يانغ. اوه في 3X، في 3X. لحظة شوي، لحظة شوي، هذا هو صح؟ صح؟ هاد؟ اسمعوا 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 يا اخي، مش ضروري هلا اطلب، ما كاتب اشي ولا انه راح اجيبه، ما حسويه هلا، هلا ما حسويه، خلص طلبت احر شيبس في العالم. Order it now. لا تصرف، خذ لك، لا تصرف. هو كم سعره؟ زي كانه انا بشتري برج ولا بشتري سيارة. شو لا، order it now. طب خليني اشوف لو في لبن، اشوف لو في لبن عشان معاه اجيب لبن، يعني معاه، ما بصير هيك. حرام تصرف. شو حرام تصرف؟ اكل اكل اكل، شو حرام اصرف؟ Retard. Okay okay، شوفوا شوفوا شوفوا، ركزوا معي. طيب خلينا نشوف، بدي اجيب معاه لبن، لازم معاه لبن عشان مو مشان اشي يعني، بس شو هذا؟ كيف اشتغلت موسيقى؟ اقسم بالله ما كبست اشي، وهاي الغنية بحياتي ما سمعتها في حياتي كلها. كيف اشتغلت هاي الموسيقى؟ شو بصير؟ شو بصير؟ سيري بتحكي ايش في؟ Ice cream معاه؟ يلا ice cream. اسم بس للاحتياط، عرفتوا كيف؟ بس للاحتياط عشان ما بتعرفوا يا اخي، ممكن يصير اشي، هذا هيك ولا هاي، عرفتوا كيف؟ Okay مع هاي ال ice cream. المشكلة لازم اروح، اسمعوني، لازم اروح اطبخها وهيك، فبدكم تستنوا، بدكم تستنوا عادي، عادي عندكم؟ لو عادي عندكم بدكم تستنوا، okay. ها؟ طلبت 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 طلبت. Okay، حاخد بس الاندومي عشان اسخنها، وبعدين برجع هون بحط الصوص وكل هاي الاشياء. Okay، انا مريض كمان يعني، ف انا بحكي لك الصراحة. وصلت الاندومي، يا سلام يا سلام. الو، وعليكم السلام. You're outside? Okay, I'm coming, I'm coming. لحظة، وصلت. Okay، شوفوا شوفوا، هاي هي، هاي ال ice cream، هذا اللبن، واحد لبن وهذا اثنين لبن. اسويها وارجع، تثقوا فيني ولا لا؟ كونوا صريحين. لا لا. طب شوفوا شو راح اسوي. Okay، لانكم ما بتثقوا فيني، طيب اسمعوا اسمعوا، لانكم ما بتثقوا فيني حخلي هاي هون. Okay، حخلي هاي، حخليها هون هاي، وانا حروح اسوي بس هاي، فهمتوا كيف؟ وبعدين احط الحد قدامكم. Okay okay، انا حخليها هاي هون، ها خليتها. Okay تمام، حروح بس اسوي هاي. Okay لحظة شوي بس، حطيتها بالهاي تنطبخ هلا. ما شاء الله تختي شو مرتب، عشان الفيديو، عشان الفيديو بس. راح اروح هلا اجيبها، اتوقع خلصت وبرجع. Okay شوفوا، طيب بضيف عليها timer هاد، يعني انا كم حضل بدون ما اشرب لبن، انا جايب لبن، بدون ما اشرب لبن كم حضل. طيب شو هذا؟ سمسم، هذا سمسم، ما بدي سمسم. هاي حطيته كله، بعدين هاد. Okay. okay فتحته، done كله. هلا نخلط هاي كله عشان ما تحكوا لي مش كله. لحظة، ها كله في هون نتفة بس خلاص. ها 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 هيك كله بالضبط. ها هلا نخلط. ريحته يا اخي سيئة، شو هاد؟ ريحته سيئة جدا، ريحته كتير سيئة. وانا مريض يا اخي يعني، وانا كمان مريض عشان تعرفوا. خلطته كله، هذا ال 3 X. يا اخي توسخ الهاد تاعي. ليش متوتر؟ مش متوتر، مش متوتر، اسمعوني طيب، مش متوتر. عادي اشرب قبل، قبل عادي، عادي تشرب قبل، لحظة، قبل عادي. كيف لا؟ كيف؟ عكيفكم، عكيفكم، لا عكيفكم يا حبيبي، مع نفسك. لا لا لا، ما بديت، ما بديت، شو لا ما بديت، شوي بس بشرب شوي، عكيفك. لا ببدأ اسوي speed run ولا اكلها شوي شوي؟ شو بتنصحوني؟ اسوي لها speed run؟ okay جاهزين؟ وجهي حيغمى علي، مش قادر. ما بقدر اشرب لبن، ما بقدر. ما بقدر. بكمل. مش قادر. بكمل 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 ولا لا؟ شوفوا بكمل، بس بدي اكلها مرة واحدة. المشكلة مش عارف الشعور اللي اشرح لكم اياه اللي وصلني. وجهي نمل، بطلت احس بوجهي، بطلت اعرف اتنفس. ما بعرف لو حد منكم جربها، بس اللي جربها فهم. بتحس هيك حتموت. عارف احكي شفايفي. okay اسمعوا، خلينا نشوف كم وحدة اكل سحس. 3x 50. هيا لا mix mix. خلينا نشوف هاد. okay خلينا نشوف هاد. السلام عليكم، معكم سحس. اليوم عندنا تحدي حار. الرجال يقول خلصت الكمية اللي عنده. حنسوي 15 2x. انا اللي اخذته 3x، بس هو يعني اكل من هذا كثير، فيعني لا. okay يعني كل واحد 15 ولا نص بالنص؟ It's فلفلة time. طعمة جدان. شوفوا انا بحكي هذا اللي جنبه، هذا اللي جنب سحس ما حياكل الا يمكن 4 لقمات وبس. ها وكده. يلا باك تاخذ اول لقمة معايا. خذ. نار نار. مازن ما تخوف. شو ما تخوف؟ انا لسه مخلص 3x كله، خلصته بدون اي ردة فعل، خلصته. بيني وحش بال edit هيك، انه حتى لو انا مثلا لما باكل النودلز هيك لساني حرقني ولا شربت لبن، لا تحطها بالفيديو. بيني وحش بالفيديو هيك، انه والله مازن وحش، فاهم كيف؟ هيك خليك سحس. خليني سحس هيك. اصلا انا حكون زي سحس، شوف انا حكون اصلا زي سحس، هيك ولا هيك انا حكون زي سحس. اليوم انا اصلا حكون زي سحس، فما عليك ما عليك، الوضع easy حيكون اليوم، الوضع easy. سحس حيخلصهم انا بحس، مستحيل سحس لانه يدخل تحدي وما يخلص. والله خلصوا، اقسم بالله انه كفو، خلصوا سحس، خلصوا. حننظف الطاولة، حشرب شوية لبن وحيجي يشرب المرقة بعد شوي، بعد شوي نشوفكم. وبرضه ما هو فايد. ايوه ايوه ايوه. شو بيعمل؟ ايوه طيب شو بيعمل؟ بسرعة. شو صار له؟ ليه غطى على وجهه؟ ايوه بندين، خلينا نشوف بندين. واو. 22 ثانية خلصها، بس هاي 1x، هاي العادية، هاي مش زي اللي انا مسويها.